écran, screen 2. ايوا هاي باسكوليو يجاو للستريم اللي عندي. دونك جوسكا بريزون قداش من وقت فما 4 هاي كملوا. هاي نورمالمون لازمنا نخلطوا 10 عباد. انا جيت 7. الناس الكل تشوف في الاكرون تاعي. Donc, B. Avant de commencer, la dernière fois, il y a presque 3 semaines, qu'est-ce qu'on a vu, ouais? Ouais, Sophie, ouais? Fais voir. انت والاكران تاعك هذاك معناها الديبي بلوتو. B. Donc, اللي ينجم يجاوب وزي. اي في بالك الجيت. اي qu'est-ce qu'on a vu في الجيت؟ هذاك لي بروميير سيونس. ما تقوليش نسيتو كل شيء. شفنا الريموت. معناها عندنا un dépôt local à côté فما un dépôt distant. Ce dépôt distant هذايا ينجم يبدا معناها soit dans un autre معناها distant ينجم على سيرفر اخر على ديسك اخر في الريزو نتاعك etc. دونك تتفكروا لي dernière commande. باهي لحظة برك. باهي عندنا وين تك. اخر حاجة شفنا الريموت. بون واضح الاكران ولا نزيد نزوم؟ تك. باهي شفنا الانيد تيغي تيغي بار تتفكروها ولا ليه؟ remote v pour معناها pour lister les différentes remotes. donc اول باش نجو معناها git remote add origin وتعطيه الباث الكوماند اللي شفناه هذا جوست باش نرافريشي لكم الميموار باش ندخلوا في الشيء الجديد. باهي اون رونومي كانت تتفكروا وقتها رونوميناها سميناها صف اسم الريموت ومن بعد رجعناه. باهي هذايا تيغي برانش تيغي ار pour lister l'ensemble des branches يعني que ce soit الديستان ولا اللي عندك في اللوكال. باهي push معناها pour envoyer push origin والماستر معناها l'origine اسم الريموت والماستر البرانش اللي تحب تبعثها. tout à fait. نعم. وي صحيح سامحني تا ريزون. شكون اللي يتكلم تا؟ مهدي. مهدي ما عنديش. داكور باهي تا ريزون مهدي يعطيك الصح. باهي تيغي ار هما لي ديستانس. دونك عملنا برانش جديدة سميناها تيست اوريجين تيست ومن بعد هنا تيغي ار دونك هوني اون لا سوبريمي في اللوكال git branch -d test في اللوكال وهنا سوبريمناها ا ديستانس. دونك هذا git branch a باش retourner toutes les branches que ce soit معناها ديستانت ولا في اللوكال. البول بون الكلون عملناها المرة الأخرى ولا لا؟ عملنا جيت كلون باس سورس عملنا جيت كلون باس سورس ديف ديف 1 واضح داكور. واخر سيونس 7 مارس آخر سيونس ل 7 مارس هكا. باهي ريبيس. دونك اليوم باش نشوفو الفورك والبول ريكويست. باهي اترافير شنو هو باش نشوفو هدايا اترافير لي سيرفيس دو جيت اللي هما فما عندنا جيت هاب وفما بيت باكيت. باهي اون فا شوازير بيت باكيت علاش؟ على خاطرو غراتوي
au-delà de 5 utilisateurs معناها البروجي نتاعك يقعد يخدم. بون التوتوريال اللي بعثته لكم المره الاخرى اسكو تفرجتوا عليه ولا لا؟ حتى حد ما واضح. باهي دونك باش نستعملوا بيت باكيت. باهي ماذا بيا الناس الكل توا وي عندكم دي كونت على بيت باكيت ولا لا؟ بيت باكيت بون اعملوا دي كونت على بيت باكيت. تاك هاوكا اللين. دونك في سيرفيس ماذا بيكم الناس الكل تعملوا دي كونت على بيت باكيت. نستناكم. Mohamed, c'est clair pour toi? Oui, monsieur. D'accord. Donc, C'est bon. c'est bon. Ben, le compte على Bitbucket. Bitbucket, علاش on a choisi Bitbucket على خاطر نحن on va faire معنا des projets bon هما bien sûr bon باش تقول انت open source c'est pas open source mais des projets privés. في البيتبوكيت قداش يعطي زوز؟ ما نعرفش أيوة. خاطر البري هذا au-delà de 5 utilisateurs اكثر تولي تخلص. Tu vas payer pour plus que 5 utilisateurs. Alors que pour bon, GitHub, ما نعرفش réellement, mais مستانس نخدم على Bitbucket. وهما راهو il offre معناها le même service, juste les interfaces باش يتبدلوا معناها. C'est ça. أيوة تحسوا مفارغ على الآخر. مزيان السيت. L'interface simple, الاخر تحس GitHub شارجي برشا وتبدا تلوج على لي بوتون ولي فونكسيوناليتي. اسمه باش تفسخ وباش واحد تفسخ Ouais, ريبوزيتوري اللي هو الديبو. اعمل بيت باكيت العادي وتعال نشوفوا نهار اخر بيت باكيت كلاود. اوكي. يا اخي الاخرين وين موجودين اصحابكم الاخرين اللي اي هذوما جماعة هوني أمينة بن علي وفاروق وفاطمة وعبير وميسة وميس وسارة. الوقت تقلب معناها ولينا نعيشوا بالليل اكثر. واضح. هاي المرة الجاية وقتاش تحبوا نعملوها السيونس 6 متاع العشية؟ محمد ام اس دي بون نورمالمون لا لا 6 تاع العشية به. دخلت نعمل جيت ستارتد. اي يا اخي عمرك ما عملت كونت. لا مسيو تعاود ترجع لي نفسها مش هكاك. ترى بارتاجي ليكرون تاعك هاني انا باش انا توا هاني تنجم انت تبارتاجي ليكرون تاعك راهو يوجد. بارتاجي ليكرون تاعي. هاي
باهي عم باش نديزاكتيفي من عندي انا، وتوا نبسكولي والكل عند وجدي ها. رجع يقول لي عند وين. ولا نجيب لك كومبي يا سفيان هاك كل عند واحد جاي طيب. هذا نجيب لكم يا بابا. هاي وجدي هاي هاك rejoindre le stream. شفتوا هذيك rejoindre le لا stream. فاش تشوف باهي فاش تشوفوا تو. لحظة برك اصبر. هاي سي بون سينابوي تلازيان ليه. باهي انتي اعمل get started. بون جيت ستارت. هاي تصويرة تخلط المخر لمحل. كونتينيو. بون بدي تو ما كنت وجهت فتح وديك معليش هاك حبيبي اسمع فيا صح. وجدي امشي لوقي. ليه سامحونا الخباطة نعيش فيها راه وبالراس. شنو قباضة؟ ليه ودي اعمل جيت ستارت. قلت يا ولد قصة طلع خير نتاع الديسيماي باش نعاودها هاي باش تعاود تطلع لنا باش تبقى تدور روح نفس على الاساس. باهي يمشي اللوجين ما. اللوجين بون تصويرة فيكس لمحل ما تبوجيش. فيك لوجين وتمشي تلوجي بالكونت جيميل نتاعك تتعدى اوتوماتيكمون. بون لمحل التصويرة واقفة ما تبوجيش. المهم فهمت وين كده وين. ما تزيدوش الرد بعدين طبعا. هاي كان هكا نخرجوا باش تتصرح عندك الكونيكسيون. في صعب. لا ما مش في صعب والله يتصرح. ورا فما وجوه لا يوزر نيم خلينا نسيتها. يحط يوزر نيم على روحك يا اخي. نعم نعم On répond aux différentes questions qui participent. سكيبي كيما قال لك معناها t'as pas besoin. Juste كان هكا كليكي sur login ومن بعد connectez-vous à travers votre compte Gmail ولا كونت اللي عندكم. فما الاسم اللي تحط اي اللوجين معناتها ويعطيك الايميل من الاول بعديك لي كيسيون بعديك يقول لك حط يوزر نيم باش معناها اللي عندك اللينك نتاع. بون فازي خاطر انا عندي برشا من اللي عامل كونت ما نعرفش شنو تحكي اكزاكتومون. بون سكيب يا اسكندر هذوك سكيبيهم الكل. الكيسيونات سكيبيهم بعديك فما واحد يقول لك حط يوزر نيم هذيك اكتب اي حاجه تحب عليها انت. سي بون برانسيب طلعت انترفاس زرقاء على اليسار وواحده بعد يمشي الميل نتاعك كونفيرمي. فما داشبورد يا اسكندر كيما قال لك وجدي على اليسار. هاي سي بون هذيك هو اللي كرييت ريبوزيتوري كرييت لازم هاي سي بون. خليه داشبورد هذاك. كيما عندي انا نورمالمون هكا. بون انا عندي هذوما لي بروجي اما نورمال عندكم هكا انتم ولا لا؟ هاي هكا بالضبط. اما معناش لي البروجي هذوكم باهي. باهي ثم 9 بركة 10 فازي
ناقص واحد راهو مش قاعد يشوف في الاكران، ماذا بيكم تتبعوا معايا خير. راوي عرفت كيفاش ولا؟ قلت لي راوي يا زيد انت ما عرفتش. سي بون. باهي نجمو نبداو والا الناس الكل مازال ما عندهمش كونت؟ سي بون بور تو الموند. فالح يا اخي دخلت معنا الستريم ولا مازال؟ سي موجود ثم 11 سبيكتاتور معناها ثم. شو هيبه مسكره الميكرو مسكره الكاسك عرفتها تقرا معنا. شكون هذا؟ هيبه مسكره الميكرو مسكره الكاسك. حلتها تو صاي. هاي نبداو. باهي donc pour l'instant le service Bitbucket il va nous offrir 6 services pour ce qu'on a quand تتفكروا l'autre fois on a parlé qu'il y a un serveur distant ou les serveurs locaux. Donc dépôt distant il va se manifester في Bitbucket et les dépôts locaux les dépôts locaux dans vos machines. تتفكروا هذيك attends je cherche. مسيو عنا بروبليم الفالح حل ديريكتور وزاد. يا محمد الفالح قص. محمد تدش عليه جزء انزل على اسم. قلت لك ما عنده مشكله مش يتفرج. انزل عليه وكذا تطلع لك بلاك انزل جو ستريم. شو محمد ما نعرفش كان تشوف arrêter le stream تشوف فيها البوتون عندي انا. علي لا سي بون راح مش جويني. باهي donc l'autre fois qu'est-ce qu'on a eu. tac ISAM. هاي فما خيرات رب. شو انت تخدم توا على الداشبورد هذاك اللي وين عملنا الانسكريبسيون على الفيسبوك؟ اي اها انا مش قاعد نشوف حد شيء راهو نسمع فيك. يا محمد انزل على اسم شمس سي انزل عليه. باهي باش تطلع لك بلاك انزل جو ستريم. رجوان جروب. سي بون. اي كنت تفكروا سي بون. وين دونك السيستم ديستريبيوي اللي هو في جيت دونك البارتي هذه معناها اللي موجود في بيت بوكيت وهوني لي بروجي لوكو اللي عندكم انتوما في dans vos machines. Donc توا on va créer un dépôt distant dans un serveur اللي هو serveur نتاع بيت بوكيت. ومن بعد on va faire la liaison entre le projet local اللي هو dans vos machines و liaison ما بين البيت بوكيت واللوكال نتاعكم. اوكي mais pour معناها faire cette liaison là لازمكم ce qu'on appelle une clé SSH. La clé SSH on va la générer pour que معناها Bitbucket puisse avoir liaison وينجم معناها vous accéder للكونت نتاعكم à travers les lignes de commande بالSSH. واضح؟ باهي دونك ثم ديو شفت هوني your profile and settings. بون ما نعرفش انا يخرج لي بالانجلي دونك تاك لهنا تحط Bitbucket settings. بون يورو بروفايل اند سيتنجز. باهي Bitbucket settings يشارجي لك. فما سكون ابل هنا security فما SSH keys. vous cliquez dessus. Normalement personne n'a aucune clé. Ben, nous allons créer des clés pour que
vous pouvez accéder les services de Bitbucket à travers la machine interne. Donc, on va créer des clés, ce qu'on appelle la clé publique ou la clé privée. Mais, comment créer les clés sur vos machines? Vous basculez dans donc pour ceux qui ont des clés. Bon, il y a des clés. Aujourd'hui, nous avons fait belcomche. Le dossier .ssh. وإلا تنجموا تحلوا commander donc cd.ssh qui tape ls. Donc elle a déjà des clés. Ah, les clés m'ta'y. Comment générer les clés هذوما? C'est à travers la commande هذه. Tac. Normalement هوني l'adresse mail نتاعكم. مسيو بربي كيفاش دخلت القناة هذيك؟ انا نزلت على SSH كي. راني جايك. دونك هاي لا كوموند باش نبعثها لكم هوني. بون وكل واحد يحط l'adresse mail نتاعو. نرجع للنافيغاتور محمد تبعنا. دونك مشينا لهوني Bitbucket settings وهنا فما ال SSH keys les clés SSH. كليكيت عليه نورمالمون ما عندك حتى شيء. Donc vous allez appuyer sur le bouton avec add key, ajouter une clé. Ou à travers la commande que je vous ai envoyée, باش تجينيريو les clés نتاعكم. Donc الناس الكل tapez la commande هذيك وكل واحد il tape l'adresse mail اللي استعملها في الجينيراسيون du compte Bitbucket. C'est clair ولا لا؟ مسيو انا طلع لي كيما الفورمulaire في اتيكيت وكلي ونافي با دو كلي. découvrir comment générer une clé. Juste بعد tu vas ajouter une clé à travers le bouton avec add key. تشوف في l'écran نتاعك. نعم. انا حطيت هذيك جيم c'est bon. نزلت اونتري. اي شو انتم موكي باش تابيو الكوموند هذايا. بون تبعوني. ارجع لللايف كوماندر. juste انتم توا vous allez taper la commande هذايا. l'adresse mail نتاعكم انتم chacun معناها met sa propre adresse mail. l'adresse اللي استعملتها باش تعمل الكونت Bitbucket. ما برشا حاجات عديتهم بالانتري كتبت فيهم حتى شيء. لا عاود كان هكا فسخ الكلي على خاطر vous allez taper من بعد une passphrase. الباسفراز هذا كيما نقولوا نحنا كلمة السر pour que tu puisses معناها envoyer ou récupérer معناها البول لما البول والبوش. كلمة السر نتاعك انت. انتر فايل اوتوماتيكمون نورمال باهي. زدت اونتري خاطر انا ما نحبش نفسخ الكلي نتاعي. لحظة برك ها باش كان هكا نحطهم اكوتي الكلي نتاعي. ترى نحط على البيرو. جلي كوبي على البيرو. تابعوني
باهي نورمالمون انا توا جو نتاب اس اس اش كيجين تيري تي ار اس ا باهي جينيريتك هاو تبعوا في الاكران تاعي ولا لا؟ سويفي باهي واضحه الكتيبه باهي generating public private RSA key pair قالك enter file in which بون تابي انتري وتوا باش تحط الباس فراز. الباس فراز كيما قلت لكم كلمه السر، كل واحد والباس فراز نتاعو. حبيت نعاود ليتاب قال لي ديجا اكزيستي مازال يفسخوا فسخ القديم كيفاش يتفسخ. باهي خلينا نكملوا هذايا ومن بعد نوريك كيفاش. تقول لك غوتاب لا باس فراز انتري. باهي لحظه برك، هو توا il vient de créer. شفتوا هذايا الدوسي بيرسونيل شمس نتاعي فيه dossier .ssh. توا il vient de générer les deux clés هذوما، une clé publique et une clé privée. هذايا la clé privée faites attention معناها ne la donnez à personne. Si quelqu'un معناها il aura cette clé là, il a accès à tous vos projets. Ou la clé publique, تعمل bouton droit, bon, éditer avec Notepad, tu vas prendre le code هذايا, tu vas le copier, تبعه, وتجي add key, tu vas ajouter une clé, ou tu colles le contenu نتاع الكلي هذيك وتعمل انت le nom d'une clé. Test key, add key. هاي added just now. واضح ولا لا؟ دونك هاي باهي بالنسبة تحبوا تخدموا على ماكينة من ماكيناتكم معناها وتبارتاجيو بأصحابكم؟ معناها نقص أنا اللايف نتاعي وعند واحد منكم انتم كيما تحبوا. فازي شكون ما مشاتش عنده؟ انا ما انا كيف مهدي انا ما عندي شيء. باهي ها باش نقص نبداو عند مهدي وكان هكا نباسكوليو عند زوز اخرين ثلاثة. ما حبيتش تكتب له الباس فراز هاكا نشوفوا عنده الناس الكل. باهي هاي شكون؟ هاي مهدي. شنو باهي هاي مهدي. باهي اسمعني فسخ كل شيء، اعمل كنترول سي. كنترول سي ترى حل النافيجاتور بون الاكسبلورر نتاعك. باهي هاي امشي للدوسيي نتاعك نتاع السيسيون، امشي لسي دو بوين واليوزر ما عندكش على خاطر انت utilisateur avec l'utilisateur نتاعك هاكا. شفتوا دوسي بوين اس اس اش؟ باهي ادخل ما فما حتى شيء بور لانستون. ارجع للكوموندر. باهي تابي لا كوموند هذيك كوبيها وكوليها هاكا من الفوق ديجا نو. باهي حط الادريس ميل نتاعك انت. اوكي gmail.com entrée. باهي انتر فايل انتري. حط الباس فراز نتاعك معناها كلمة السر نتاعك. اي ما تكتبش هكاك راهو معناها réellement tu es en train d'écrire mais il affiche pas côté de sécurité هذيك. اكتب ما نعرفش كلمة هذيك وغتاب لا باس فراز encore une fois c'est bon. reviens للدوسيي هذاك .ssh توا تلقى دو كلي واضح. دونك هزها كوبيها الكل كنترول A كنترول C. دونك اجوتي لا كلي سي سا اسميها الكلي نتاعك معناها اي اسم ما كلي ولا مايكي ولا دبر راسك.
اوكي اد كي سي بون. الناس الكل تعمل هكاك اه. يا مهدي يعني ولا عملت الكوبي بالله. البوبليك البوان بوان بوب لا كلي بوبليك. باهي سي بون. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Je vais supprimer la nouvelle clé. نعم. نلقى عندي برشا اش قلت لي؟ نلقى عندي البوان ديسباس نلقى برشا بليزيور كلي خليهم ما تمسهمش مي جينيري واحدة جديدة. خرجهم كما نعطيو. تحب انت ما نعرفش انت استعملت قبل دي كلي اس اس اش والا في البي اف خلي هذاك ووقت اللي يقول لك معناها اونتري لو تيتر معناها لو نون دو فيشيي حط فيشيي جديد. معناها شفت قبيليك احنا عملنا اونتري قال لك حط لو نون دو فيشيي عملنا اونتري باش يعطيه لو نون بار ديفو اللي هو اي دي تيري ار اس ا و اي دي تيري ار اس ا بوان بوب كي انت تحط ان نون معناها سبيسيفيك ما نعرفش انا سفيان كي باش يجينيري لك دو فيشيي واحد سفيان كي ار اس ا واحد سفيان كي بوان بوب. فهمتني ولا لا؟ ومن بعد تو تاب لا باس فراز نتاعك كي نخرجهم انا من تلك الجمله تخبيهم على جنب فازي مثال ونعاود نعمل كي جديد اي تخلي امبوسيبل دوغرير سو فيشي. ماشي حل جمله. البوان بو بلوك نوت سي سا بلوك نوت ولا نوت باد بلس بلس ولا بالفي اس كود تنجم تحلو زاد. كوبي وحطه بعد. Ouais, c'est bon pour tout le monde. ميس عسلامة يا ميس. بخير. الحمد لله. مرحبا بك. D'accord. Ben, tout le monde, ils ont créé leur key ou leur clé. Aïe. كنت حلو مرتين L'enregistrement. باهي باش نمشي على الديسكتوب. باهي نتابي الكوموند هذيك جيت كلون ديجا باش يتحل نورمالمون اوتوماتيكمون باسم البروجي ديستان اونتري هاكا كلونينغ انتو بروجي ديستان باش نحط الباس فراز نتاعي entrée, c'est bon. CD projet distant. Explorer point. Donc, c'est le projet internet. Qui nomme le git branch. Git branch. Donc, c'est le master كها. Qui nomme git branch. Tirer A. نشوف عندي كعبة لوكال. والاخرين ديستانت واضح توا انا je vais pas travailler sur la branche master خاطر ça se fait pas باش نخدم انا في البرانش ماستر نتاع ونبعث على الماستر دونك لازم نبعث انا على برانش اخرى ومن بعد مهدي lorsqu'il voit معناها le propriétaire du projet
اللي توت بيان ونتستي عندي انا في اللوكال نقول له اوكي راهو معناها البروجي يخدم لاباس عليه هو يزيد يفي دي تيست سي سي بون هو مهدي il va faire des fusions في بيت باكيت دونك شو انا توا اون لوكال je vais créer une git donc ماهوش لاهي git checkout -b dev ديسكورد حتى مع حياتي. باهي نقولوا نحنا هو لا برانش ديف نتاعو هو بون نفس البرانش ماذا بينا خير ما هو عنده هو برانش في اللوكال اسمها ديف ولا لا؟ اي وانا عندي كيف توا جو في كريي اون نوفيل برانش اسمها ديف توا كي نعمل جيت برانش تيري عندي كعبة ديف في اللوكال وماستر في اللوكال وهذوما اللي هما ديستانس واضح؟ باهي توا واش باش نعمل باغ اكزومبل نحل انا فيشي بون باش نعمل فيشي بوان جيتينيور باغ اكزومبل ولا بون تاتش شمس بوان تي اكس تي باغ اكزومبل تاك تاك لحظة بركة بون نحطو HTML باش يكتب لي لورين باغ اكزومبل ما حبش باهي j'enregistre PV نرجع هنا git statut comme modification donc git add point j'ajoute git commit -m donc ajout de shams.txt باهي git log شفت git bon لحظة برك git log one line donc هذايا le premier commit هذايا c'est celui de مهدي راه وهذايا second commit كيف في البرانش création de la branche dev هذايا les deux premiers commits راهم عملهم مهدي شفتهم والكوميت هذايا لعبدو لله دونك ديجا هاهما هنا كوميت هذايا عندي انا هذوما الزوز الاخرين عند مهدي توا انا جو في انفويي git push origin دونك dev باش نبعث اللي في الديف باهي توا مهدي ارجع انا اش باش يخرج لي انا جوست عندي دروا ديكريغ هكا كلوز دونك ديف نورمالمون شمس.txt انا ما نجمش نعمل حتى معناها فيزيون ما نجمش نعملها جوست نقرا هكا باهي توا اون فا باسكولي عند مهدي ونشوفو شنو باش يعمل اوكي donc arrêtez le stream ouais qui t'actualise مهدي باهي تلقى لي انا باهي زدت دونك شنو باش تعمل انت توا باش تمرجي تنجم تمرجي من هوني كيفاش باش تمرجي ترى ارجع للانترفاس تاع بيت باكيت لحظه دونك ترى امشي شفت مكتوبه تحت اللوجو تاع بي اتش بي باهي ثم كوميت سيليكسيوني كوميت بون عندك دو كوميت نتاعك انت وواحد نتاعي
باهي برونش نمشي لي برونش عندك برونش ديف وهذيك المين نتاعك الماستر باهي ارجع للي كوميت دونك سيليكسيوني هكا الديف نتاعي البرونش ouais c'est ça sélectionner ما يدخل ترى سيليكسيوني الكوميت النمرو نتاع الكوميت هذاك باهي شفت ثم بوتون على جنب اسمه approve معناه approuver les modifications تراه vas-y دونك خاطر عنده كان الرايت موش ادمين. هاي انا مانيش ادمين انا جوست نكتب هكا دونك هو لو بروبريتير نتاع لو بروجي هو يمانيبولي البروجي نتاعو واضح يابروفي دونك تنجم انت نورمالمون من هنايا الميرج ما تنجمش تعمل بون نورمالمون الشونجمون يعملوا اي ديجا يشوف هاكا الفيشي اللوطاني شفتو مكتوبه شمس تي اكس تي ما هاكا ديجا شمس ادد شنو معناها الكوميت هذاك شنو هو لي شونجمون اللي صاروا فيه بون نورمالمون ما نجموش نكملوا نحن نعملوا بور ريكويست تو كان هكا السيونس الجاي خاطر ضيعنا شويه الوقت لما حل باهي مي توا انت بور لانستون الماستر اللي في البيت بوكيت ماهوش اجور حتى هذا في بالك دونك كيسكو تو فا فير تو فا تيليشارجي خدمتي انا معناها ترجع للكوموندر نتاعك ارجع للكوموند باسكولي امشي للديف نتاعك git checkout dev باهي هبط توا الديف معناها توا الديف اللي عندك في اللوكال ني با معناها كيف كيف افيك لو ديف اللي موجود في بيتبوكيت نست دونك tu vas récupérer les modifications من بيتبوكيت دونك git pull origin dev رد بالك مش ماستر باهي انتري تحط باس فراز récupérer انت les modifications تاعك بون مازال سي بون ترى حل الدوسي نتاعك ثم كالفيشي هاكا ديجا هاكا شمس بوينت اكس تي تزيد اوكي فيزيوني توا مع الماستر وعاود ابعث للبيت بوكيت جيت تشيك اوت ماستر جيت بو توا هاي مرجي توا ديف دونك الماستر نتاعو في اللوكال تزاد لها الفيشيه شمس تي اكس تي توا il va envoyer اسمعني امشي البيت بوكيت امشي البيت بوكيت لحظه امشي للبرونش ماستر البرونش ماستر كي تاكتواليزي ما فيهش اكتواليزي ما فماش الفيشيه شمس تي اكس تي مش هكا باهي ارجع للوكال الا ما يبوشي سي سا il faut envoyer les nouvelles modifs donc git push origin master يعني اشاك فوا ريموت وبوش هكاك دونك ديما باش نستعملوا برشا البوش والبول tu vas envoyer les modifications اللي عملتهم ومن بعد الاخر il récupère و vice versa actualiser تو نلقاو في البرونش ماستر ثم فيشيه شمس تي اكس تي واضح باهي مي الطريقه هذيا ماهيش بروفيسيونيل دونك كان هكا نتاع السيونس الجايه باش نشوفوا الفرق مي توا شفنا كيفاش نجموا نستعملوا البروجي معناها واحد في البيت بوكيت وواحد في اللوكال وكيفاش دو انترفونون في البروجي كيفاش يخدموا واحد ثم بروبريتير ويعطي الدروا لزميله الاخر كيفاش يخدموا مع بعضهم يتفقوا على طريقه معناها كيفاش باش يخدموا واضح ولا لا بور لانستون نعم لي مامبر اللي في نفس الجروب معناها دو بريفيرونس مش كلهم يوليو ادمين معناها واحد برك اي دو بريفيرونس ان سول ادمين على خاطر كان تكثر لي ديد تدخل بعضها
شي واحد برك يبروفي وكل. هكاك معناها تتفاهموا تحطوا ان ادمينستراتور، وقبل ما يعمل اي كوميت واي موديفيكاسيون واي ميرج تبداو متفقين مع بعضكم. هذيك حكايه كيفاش انتم تبارتاجيو خدمتكم، كيفاش تتفاهموا مع بعضكم. باهي توا انا شوف في الكام تاعي انا لو ماستر نتاعي في اللوكال ني با ايدونتيك للماستر اللي على البيت بوكيت. لازم انا جو ريكوبير لي نوفيل موديفيكاسيون اللي موجودين. انا توا باش نعمل تشيك اوت للماستر نتاعي اللي في اللوكال ونقول له بول اوريجين ماستر جو في ريكوبيري لي موديف جدد اللي صاروا في البيت باكيت. سي كلير ولا لا؟ وهكاك نتاعي انا في اللوكال في البروجي اللي عندي انا نخدم عليه واضح باش نبداو ديما اجور. هاي على خاطر كان هاي في اللوكال خاطر توا بور لانستون البيت بوكيت هو اللي عنده اخر فيرسيون. ديما il faut que بيت بوكيت معناها لو ديبو ديستون il doit y avoir les dernières معناها ميز اجور وفيه كل شيء لي فونكسيوناليتي الكل واضح. مي كيما قلت لكم سي با بروفيسيونيل هالطريقه هذه. لازمنا نعملوا فرق وتوا نشوفوها كان هكا لا بروشين فوا ان شاء الله. اوكي سي كلير بور فو ولا لا؟ بس تشوف كان البروبليم اللي عندي شنو من بعد خاطر توا باش كان هكا باش نمشيو باش نعملوا ريونيون كامله مع الجروب له. باهي جوست نبعث لكم انتم كلكم في بون مش الناس الكل. بروجي بريمير مين. اتو نبعث لكم بكوبيي كان هكا خاطر هذاك باش نخدموا عليه البروجي من بعد. كان عشنا وسهل رب. داكوردو سي اوكي بور فو. اوكي باهي هاي هاني شنو؟ نمشيو للاخر. لحظة بركة خلينا نكلم الستيج الآخر ونرجع لكم. يا سفيان مش وقته قاعد دخل كان وقتي تحب تمشي للتواليت برا فازي مش قصدك حد. بوز مسير برا توا قداش؟ باهي ونص نرجعوا 11 ونص. انا لهنا باهي اللين اللي بعثته ذاك كليت عليه انا يا واش يسقط يا واش هذاك السيرفور الاخر اللي فيه الجروب الاولاني والجروب الثاني. الميز دي ماكش في بطحه راه في الوسط شبيه البوست